السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمود سعيد من قناة نيو سيستم تكنولوجي. النهاردة هنتكلم عن تقنية السيرفلت. قبل ما نبدأ في التفاصيل بتاعتها وناخد اكزامبل ونعرف ازاي نسطب السوفت وير اللي بتشتغل عليه، لازم ناخد اوفر فيو عنها بحيث ان احنا نكون عارفين ايه هي سيرفلت. هي عبارة عن API خاص بجافا انتربرايز اديشن اللي بتمكنك انك تقدر تعمل تطبيقات وتشتغل على الويب. يعني من الاخر تقدر ان انت تعمل بيها مواقع، ولكن المواقع اللي انت بتقدر تعملها هي دايناميك سايت مش ستاتيك سايت. دايناميك سايت ان انت تقدر تتعامل مع داتابيزز، تقدر تتعامل مع الريكوست اللي بيجيلك من اليوزر، وكمان تعمل عليه معالجة جوه السيرفر وتديله النتيجة في الاخر. ففي الحالة دي بنقول على السايت بتاعنا هو دايناميك لان هو بيتعامل مع سيرفرات وقواعد بيانات. فالسيرفلت هي تقنيات اللي هي تشتغل على السيرفر سايت، بعيدة تماما عن الابلت اللي الناس ممكن تختلط بينها وبين الابلت هي بتشتغل على الكلاينت سايد شبه الجافا سكريبت كده، ولكن السيرفلت شبه تقنيات كتيرة شبه جانجو في البايثون، شبه البي اتش بي، شبه البيرل وهكذا. هي بعيدة شوية عن البيرل لان البيرل بتشتغل ب CGI. طيب ازاي بتشتغل السيرفلت بتشتغل شبه الدايجرام اللي انتوا شايفينه قدامنا اهو. هو عبارة عن عندنا ويب براوزر، عندي كلاينت. الويب براوزر بيبعت ريكوست عن طريق HTTP بروتوكول، وبعدين بيوصل للسيرفر اللي هو بالتالي بيكون HTTP سيرفر. فالسيرفلت هي بتشتغل على انها ميدل وير ما بين الاتنين، ما بين الويب براوزر والسيرفر. بتقدر ان هي تستلم البيانات اللي هو بعتها الكلاينت، بعدين بعد ما تروح على ال HTTP سيرفر يقدر ساعتها السيرفلت بروجرام اللي انت بتعمله يعالج البيانات دي، يا اما يرد عليك في ساعتها او يجيب لك بيانات من قاعدة البيانات ويعرضها تاني في صفحة HTML، او كمان ممكن يبعت لك صفحات تانية شبه مثلا ال XML، او ممكن يرد عليك ب binary files مثلا بتحتوي على images، وكمان ممكن تحتوي على excel file word file، اي شيء ممكن يكون binary file. ده بالنسبة للسيرفلت. السيرفلت كمان بتشتغل على مكاتب وهي جافا اكس. خلينا نشوف كده المكاتب اللي هي بتشتغل عليها: جافا اكس دوت سيرفلت دوت HTTP وجافا اكس دوت سيرفلت. فالباكج اللي هي جافا اكس دوت سيرفلت وجافا اكس دوت سيرفلت دوت HTTP هي بتحتوي على انترفيسز. الانترفيسز دي بتقدر ان انت تعالجها على شيء يسمى الاباتشي، لانها مخصصة انك تقدر تعمل بيها برامج على السيرفر. عشان كده لما تيجي تشتغل بيها تقدر ان انت تستخدمها عن طريق مثلا اباتشي تومكات. هنا يقدر اللي هو يعالج الجافا اكس دوت سيرفلت والجافا اكس دوت سيرفلت HTTP لانه هو بيحتاج انه يشتغل على سيرفر. تمام. طيب ده بالنسبة للباكجز. طبعا هنتعرف على الباكجز بالتفصيل، وكمان انترفيسز هنتعرف عليها واحدة واحدة، ولكن عندنا حبة حاجات لازم نعرفها تانية عن السيرفلت، وهي ايه هي المميزات الخاصة بالسيرفلت. في ناس بتقولك احنا ممكن نتعامل مع CGI. للناس اللي ما تعرفش CGI هو عبارة عن برنامج
ميدل وير ممكن تحطه على السيرفر بتاعك عشان يقدر يعالج البيانات اللي جاية من المستخدمين. ولكن CGI كانت بتعمل كل كلاينت على انه بروسيس خاصة، وكان بياخد كتير جدا من الميموري والبروسيسورز الخاصة بالسيرفرات، فكانت مأساة بالنسبة للناس المبرمجين، وكانت مأساة بالنسبة لمقدمين خدمات الويب. فكان مثلا لو انت عندك 2000 واحد دخلوا، فانت ممكن تستنى 40 سكند علشان يقدر السيرفر يرد على كل واحد. فكانت العملية بشكل سيكونسي، بشكل تتابعي شوية. اما السيرفلت جت وحلت المشكلة دي، واصبح الموضوع الخاص بالبروسيس هو عبارة عن انك بتاخد بروسيس واحدة وبتقسمها ل threads، وthreads بتشتغل as synchronous، بتشتغل بشكل متزامن. في الحالة دي انت بتقدر تخدم على مجموعة كبيرة جدا من الكلاينتس في نفس الوقت، مش بتاخد وقت كبير، في نفس الوقت مش بتاخد بروسيس كبير من سيرفر بتاعك، مش بتاخد ميموري ياما. وبكده تكون اتحلت المشكلة بتاعت CGI، وبكده تكون برضو خلصت الاوفر فيو بتاعتنا. اتمنى انكم تكونوا استفدتوا بالمحاضرة دي. ان شاء الله المحاضرة اللي جاية هتكون عبارة عن setup environment، وهتكون example على التقنية ككل. اشوفكم في محاضرة جاية، وسلام.